فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود قد خاب من دساها كذبت ثمود بترباها جنات أشراها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت العظيم والرحمة وأهل التقوى والموت أسألك بحق هذا الله الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله